السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. قناة الرماس، وصورت اول فيديو ويا اخوي ابو مهيمن استاذ نصرة البدر. قالوا لي ما نصدق، قلت لهم هسه راح اصور تصوير ثاني، يعني العقد الجديد. واخوي الملاكم ضرغام ناجي، بطل العراق وجيش وبغداد وعرب واسيا. زوراء. زوراء، هو طبعا زورائي. لا صح. يعني الكرخي. حبيبي. والشواكه يابا، يعني شارع حيفا، يعني المدينة والمنطقة مال اهلنا بغدادي. اويلي يا ربي. حبيبي قلبي. موتتني يعني. واخويا ابو مهيمن نصرة البدر، الملحن العربي.